خاصك تنعس. صاي احمد. هذا شكون هو هذا؟ بقاو نتيها يا امك غتمشي للحبس. الحمد لله يا صوت. بغينا نركب عليك. صافي معنا. ايوا عمري بخير. الحمد لله. مزيان. ça va. وريده تاخذ وريده. وانت كتقطع ليا الورد من الجرده، دابا يهبط لك العساسين الدماغ. انا نخلصوا لي مالو اش كيدير. اش تخلص؟ اش تخلص؟ هادي شنو انت؟ ما كتعجبيني انا، ما نتلحمل ال troisième لا قبلك انا. كاع. Les femmes d'abord. تفضلي تفضلي ما اش غادي نقول لك؟ اش غنقول لك؟ صراحة الله ما وليت كنحس بالامان معاك، وليت كنحس براسي فرحانة ملي كتعيط ليا، كنبغي نشوفك ملي ما كتعيطش. واش كديري هنا؟ شكون هو هذا؟ اختي شكون هي هادي؟ ها مريم، معليش انا صاحبتي، انت ما كتغوتي. شكون هي هادي؟ شكون هي هادي يا سنة؟ هادي اختي. اختك مشرفين اختي. كتعرفي متشرفين ومتشرفين. شكون انت؟ مريم نعلي الشيطان. نعلي الشيطان. انت واقفة في الدرب كاع الناس كيتفرجوا فيك، ما كتمرقيش، ما بقاش عندك الدرة ديال الحشمة. اختي داكشي راه كنبغيها، راه عزيزه عليا راه. ويلي حي ويلي، قال كنبغيها وجا البغيان، بان فيك البغيان. وانا كي جيتك مريم beau gosse تبارك الله. فراني ها الفراري، تي مالك دخلتي علينا دخله الصيف تشي ما تي مالك. beau gosse قال لك هذا. اختي كنموت عليه وكنحمق عليه وما عندك. تموتي عليه؟ تحمقي عليه؟ والله الا عجبتيني، ما بقيتي لما تموتي طاحت حبك على عذره. ايوا اختي بعدا انا لقيت اللي بغيني ونبغي، انت لقيتي شي حاجة؟ اها وجيت تصالحي معايا. هو انت اللي جاية داخله خاشياني في وسط منا. صافي جيت طالع عليا بحال قليه. صافي شفتيني قولي اعوذ بالله من الشيطان وزيدي في حالاتك، ما لقيتيني. قلتيها، قولي اعوذ بالله من الشيطان وزيدي في حالاتك. بان ليا جن. بسم الله الرحمن الرحيم. شنو اللي غنطولوا نفصلوا؟ صافي سير خليني كنهضر انا وياك. بزاف باغي نتزوج بها وناوي مع الحلال وناوي نبرعها مزيان. مسكين ناري، انت كتثقي فيه. هو كنثق فيه وكنموت عليه وتعجبني هضرته. شوفي هضرت مشى للدار، مشى للدار وندويو. سمعتيش قالت لك؟ كتبغيني. غتقطعي ليا ودن وتخلي ليا ودن. هذه راه غيره منك. بحال ما راه جاتني بحال حساده شافتك والا ما حملتش راسها. المهم دابا تفضلي معايا نشري لمرتي المستقبلية اللي بغات. والله اخويا واخا تكون جاي من بنغلاديش وبزاف، قبيلة قلتي لي انا جاي باغيك طالع لي الدم، دابا خويا خليتينا marron هنا، راه حشومه عليك. شوف لما كنتي غتجي قول لي غنهبط انا عندي ما يدار. وصافي ما تعطلش، راه نقول لك تقول لي انا قريب انا قريب انا قريب، راه عيقتي بالقريبه ديال انا حافظك انا مزيان. يلا حيد انا كنتسناك ما تعطلش. ديما هو انا جاي انا قريب انا قريب وتيخليك تسنى فيه. انت ما كتخمم مالك السما. ترى انت اللي ما مالك مخليني انا قبيلة وانا هنا قريب انا قريب. يا ودي خليها على الله وصافي. خليها على الله وصافي، انا اللي خصني نقول لك خليها على الله وصافي اللي يخليني هنايا، مابقاش دير لي بحال هاد البلانات. المهم ما علينا، راني طاحت في واحد خيتي، اش نقول لك، عندها حق من الزين تبارك الله شهوة منا. زيد. ولكن واحد سلعه مصديه ديال ختها ما عرفتش شناهي، بصح ما عرفتش منين خرجت ليا بحال الجنيه، مالك مع هادي واش ما بقيتي ما تصاحبي مع هذا، ما كي جيتك انا مزيان تبارك الله عندي حق من الزين خدام الحمد لله، كي جيتك انا. الصراحة beau gosse عندك حق من الزين، هو في عيلك اللي خاصك تبدلهم. ماني في عيلي انا كي جيتك صايب، انت غتكمل عليا يا صاحبي. وشوف الا كنتي كدير داك البلانات مع الدريات ما ديرهمش معايا انا. قول لي شنو البلانات كندير؟ مابقاش تقول لي انا جاي وتخليني مرهون. ما اسمح لي خليتك مرهون، ولكن انا طاحت له واحد الزين، شنو نقول لك، داتها بالطوله بالجريده بالشعر ديالها باللبس ديالها والزين اللي عطاها الله. يا سيدي انت غا شديتي الحنين ونسيتي صاحبك وخليتيه مرهون هنا وما حسيتي بوالو في ديك اللحظة. ويلا صاحبي انت اللي خاصك تحس بيا انايا، انا الزين ما نقدر نفرط فيها انا هذيك. قال لك ملي يلقى حبابو نسى صحابو. لا لا بالعكس، انا وياك راهي ايد وحده ما عمرنا نتفارقوا. وايد وحده هي اللي خليتيهم بجوج يصفقوا، اما يد وحده ما كتصفقش ولكن راه كتصرفق. المهم انت البلانات ديالك كي غدير فيهم؟ ما بقيتي بينتي ليا والو. انا خدمتي غادي فيها، راه خدام ودخلت واحد ال projet زوين وانا خفيف، ولكن فيه فلوس. مزيان معايا انا. شوف جيني من الاخر، شنو انا ناوي دير؟ انا قلت لك انا غندير واحد الفراشه، الا سهل الله، ما سهلش الله راه ما غنديرهاش. ونجي عندك انا وهاديك البيضة الوجيه وغنتقدم من عندكم. جي مرحبا، جي خذ اللي بغيتي، كسيها، هز اللي عجبك. المهم كل انت غير مرتاح، غير مبقاش اخويا دير معايا وتخليني مشوجر. كنتي غتكون معاه قول لي صهيب خويا بلا ما تسناني. اسيدي هاد الفالطه غنخلصوها دابا. جيتي عروسة الغفلة. تعالي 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 يا خالتي، تعالي. بقيتيش كتمرقي، بقيتيش كتحشمي، بقيتيش كتراعي، جايبه شي الدرب وبالك كتحاج تعاشقي ليا وتحابي ليا، مرتيش. بنت لك محيده حوايجي ولا بنت لك خاشي يدي في جيبك؟ ما كنحشمش شنو كندير؟ على اللي كيحيد حوايجو ما كيحشمشو. ايوا هادشي اللي تيبان لي انا واقفة مع السيد قدام الملأ، كندير شي حاجة اللي حرام، شي حاجة اللي خايبة. السيد قال لي ناوي معقول وباغيني في الحلال، فين انا ضرك هادشي؟ اللي باغي الحلال والمعقول كيخص الدار والباب وكيدق، ما كيتلاقاش معاك في الزناقه. هي انا متفقه معاك، ولكن راه اول مرة كتلاقاي معاه في الزنقة، راه ماشي من الدقة والحين كتجيبيه للدار. مسكينه. نعرفوا بعدا شكون عائلته، اش كيسوا. دابا عرفتي شكون؟ عرفتي عائلته، عرفت. عرفتي قبيلته، عرفتي طاسيت عندنا نعافيه هذاك الماركة من سهمك. اختي من سهمي وفي المستوى ديالي وعاجبني وغنموت عليه وتفرقعي، وراه ما كدبش فاش قال لي اختك باينة غيره منك. هاي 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 هادشي كاع قالوا لك، وهادشي السيد كيعرفني باش يقول لك انا مسمومة وانا مغياره وغيره منك. تبارك الله عليك، جا الغريب ولا يفرق بيناتنا، هادي الخاوه ولا الا فاله. الكبيده ديالي يا اختي، انت اللي خليتي داك البراني يهضر عليك بحال ما هكا، حيت كون جيتي وقفتي بحال الناس وعرفتي شنو كاين وهضرتي بالاداب ما كناش غنوصلوا انا وياك لهاد الهضرة هادي. كتسمعي ولا وكون جيتي دويتي معاك اختار منك كبر منك. انا كنحترمك، انا ما هزاش يدي عليك ولا صوتي عليك يا مريم. هاد الصوت شكون ما هزاش؟ سمعيني نقول نقول لك. واحد تعرفش عليه البارح واش تهزي صوتك. انا عمري ما هزيت عليك صوتي، ولكن انت ما بغيتيش تحترميني. علاش نحترمك؟ احترميني، خليني انا من حقي نختار شنو بغيت، ومن حقي نعزل الانسان اللي بغيت. انا ما غتزوجيش بيه انت، ما غتعيشيش معاه انت، انا اللي غنعيش معاه. calme calme calme، شوية بشوية صافي شارجات، جيتي غادي بحال المكانة ملي كتشارجا تكيسي على راسك، غادي تعطيك شي عرق. صاحبي الرجالة سلاو من المغرب، هذاك حتى ما كاينش اللي يصومك. علاش اختي شكون اللي قال لك انا مالي عوجه ولا انا عورة؟ ما كاينش اللي ما يصوم. قلتي لي غيره منك، شنو هي هذيك غيره؟ انا قلت لك خليتيه يقول انك غيره مني، حيت انت اللي خليتيه يحكم عليك بهذيك الهضرة اللي هضرتي والاسلوب اللي تعاملتي به. ما نهضرش معاك، ما عندكش باك يدوي معاك، ما عندكش خوك اللي يرضعك، ما عندكش امك اللي تخافي منها، كاين انا وياك في الراس بحال الحلاقة. ايوا يا كبيده ديالي، ما كنتش داخله دار الزوفريه باش تجي تقولي لي هاد الهضرة كاملة. هذاك ناوي معايا المعقول، عجبك الحال غيكون راجلي، ما عجبكش الحال غيكون راجلي، وإلا ما عجبكش الحال ها الحيط المخير ردخي فيه راسك. هادشي على عوج تسلان واش تحلي عليه فمك؟ تبارك ايوا الله. مشي. مشيني انت ولا سطاقد القب. يلا واحد جا البارح ولا يعاود مطرح. هادشي الدريه. هاي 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 هاي، الناس كيتقادوا. فين غادا اختي؟ فين غادا اختي؟ نشوف انا اختي تقاديتها ما نديرش مثل l'écran. يونت يا خيتي، فين غادا؟ فين ارى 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 كتشد ديك الحاجة كتبعصيها. وفي غادا؟ غادا يا لاله ندور شوية دويره في القيصريه، باغا نشري واحد الكنادره عجبوني ديك النشم، عجبوني بغيتهم. ياك لاله اختي، ما بالي ريحه الكنادره. علاش ما بغيتش نخرج؟ فراجو غادا السوق وديري الفراجو وديري العكر. مالي اختي عجبني راسي من ديال الفراجه. والله يتبع مول شكون مول البيجامات وبيعطاك فابور ومالي ال dessert يعطوك ال dessert فابور وشي حاجة ما شناها. اختي عجبني راسي، ما كنديرش هادشي شي مول ال dessert لا مول البيجامات لا مول الشكاير. وانا كنعرف اللي خارجه تقدى وترجع كتخرج انا بحال ندير العباية والعكفه ونزيد. انا لا، انا مالي اختي ميت ليا الراجل، مالي بيتي لي الدراري بالعشاء، غادي ديال راسي ندير اللي بغيت. سيري الراجل باش يموت ديك الساعة ونبسي عليه حق الله، ما الساعة ما كاين لا راجل لا والو. سيري دابا سيري قضي غراضك شوية وتبعي القيصريه. بصح الكاندوره مصدقه. كندور اختي. اختي نلبس نقدرو تجي معايا اختي، خاطر واحد اللون راه عاجبني. نمشي التليفون هنا. يلا يلا. شحال القندوره؟ خذ اختي 100 درهم. 100 درهم. وين اللون ديالها؟ فيها اللوان. كاين الوين. كاين الصفر ديالها. هادي فيها اللون زوين. هادي فيها اللوان. صيف شوية ناخذ من عندك بخار. صوبي معك راه البركة اللي فيها. السلام عليكم. بخير بخير. هذه ناس. هو 100 درهم. 100 درهم. بغات تاخذ الوليدة. صراحة هذه جات زوينة. زوينة. علاش؟ انا جات مخيرها. بلاصة جاتك فنه. زوينة ولكن غالية، قلت 100 درهم درت ليا. 100 درهم. وتستاهل، ماشي صوبوا معاك مشكل. الدرهم. صافي اجمع عليها، اجمع عليها. مجمع عليها. صافي انا نخلص انت مالك. وخذ الوالدة ديالك ولا لمرتك. انا غناخذ الوالدة ديال الدري صاحبي كنعرفو غنمشي عاد. مرحبا بكم. دابا منين اني شبان شي؟ غنستنى. يا عمرك شتي. كندورها مرة مرة تيبرد الحال، ما دابا راه شوية الحال طنطينه ولا. خرجتي في هاد الحرنه هادي. انت ماشي دايرة هادشي كتكون ميشان. هنايا. راك تكون هنايا. ايوا ياك. المهم انت تجمع عليها. بنتي مريم القصة هنا. سكنين انت انا سميتي صهيب. تعرفي. المهم نخلصك السيد ونتمشاو ونهضروا صافي. صافي ماشي مشكل. هاكو مرحبا. مرحبا. هاك. شكرا. صح. ويلي اللي كنتفلاو. يعطيك الخير. يلا انا نرجع عندك. هاني يا خويا مرحبا. سي. يقول لي شحال في عمرك؟ دغيا دغيا ما تعرفش تقرا. ما نعرفش. 36 ساعة. بارك الله، يعني قد قدك. طول العمر ان شاء الله. قلتي لي سميتك مريم. شرفتي معرفتك، انا صهيب. شرف، انا قلت لي صعيب. انا بغيت نعاود نجدد معاك المعرفة. الله يعافيك. وشكرا ثاني مرة اخرى على حسب. كل خير. المهم. صراحة زوينة عجبتني. جاتك زوينة. شرح. انا راه بغيتك الحلال. ياك. انا ما بغيتش نتفلى ونطول معاك في الزنقة ودور دور من هنا. ايوا ان شاء الله ما عنديش معاك الدور، ما عنديش معاك. انا كنقول انا راه شي دابا كندور بغيت ناخذ كندوره، عجبتني ديك الكندورة ملي خديتيها ليا الله يخليك. اييه. يلا نمشي. تستاهلي كل خير. يلا انا نخرج من الواحد ولا في الصور. صافي يلا. السناء ديالي، العمارة ديالي، الحبيبة ديالي، النواره ديالي، كنت وحشك بزاف. حتى انا راه كنتوحشك، ماشي حيت ما كنعيطش لك ما كنسولش فيك، انا ما كنتوحشكش وما كنبغيكش، بالعكس كنبغيك وكنتوحشك، ولكن راه كتعرف البنات شوية تيكونوا ثقيلات شوية. وانا كنبغيك كثر ما كتبغيني انتيا. انا لا ما شفتكش نهار واحد راه نتسطى، راه شي حاجة غطرى ليا، وليت كنحلم بك حتى بالليل. ياك. اه. سبحان الله، حتى انا وليت كنحلم بك. ما كرهتش امتى نتزوج انا وياك ونديرو الدار ديالنا غتسكني في داري، غادي نقول غنسكن معاك في دارك ولا شي حاجة. ويا ملي قلتي هذا الموضوع ديال الزواج اش غادي نقول لك؟ مزيان. كبرتي في عيني ملي جبتي معايا موضوع الزواج. يعني كاين مشكل واحد. شنو هو هذا المشكل؟ اختك السنة هي المشكل، ما كتحملنيش، ما كنتصرتش ليها، ما عرفتش شنو ندير ليها. هذا هو المشكل اللي بيناتنا دابا. شوف غنقول لك واحد جوج كلمات، هي اختي كتبقى اختي على راسي وعلى عيني، ولكن راه ما يمكنش لا توقف في المستقبل ديالي. انا كنبغيك وانت كتبغيني، راه هي ما تتعرفكش، ولكن من بعد ان شاء الله ملي غنتزوجوا تقدر تعرفك واحد الانسان طيب، تشوفك شي حوايج اللي انا كنشوفهم، داكشي علاش ما تردش بالك معاه. ان شاء الله غادي يكون خير، واخا حنا مخاصمين ولكن غنحاول نصلح الموضوع. انا عارف اختك عزيزه عليك، ولكن نقول لك واحد القضية سنة دابا هي غيره منك، حيت هي كبر منك ما تزوجاتش، داكشي علاش دابا واقفة لك في هذا الزواج هذا. اسمعني نقول لك احمد، هي كتبقى اختي. وعزيزه عليا بنت امي وبا وتغير مني تقدر، ولكن انا غادي نوقفها عند حدايا، ما عندهاش الحق تدخل ليا في حياتي الشخصية ونختار اللي بغيت. وزيد داكشي كيبقى غير ارزاق، تجوز صغيرة تجوز كبيرة، داكشي كيبقى ديال الله سبحانه وتعالى، ما عندي بي انا حتى شي دخل. وانا راه حاسداك هي وتي تبارك الله شي زوينة تبارك الله، شوف باقا صغيرة باقا عاطيه العين، mais راه ولا باقا حاسداك هي. شوف المهم انت غير قد امورك و اي حاجة بغيتي غنوقف معاك فيها ونتعاون انا وياك فيها، نقادو حياتنا. صافي نسى لي اختي، حسيت براسي بحال stress الخير هضره ما انت راه دابا هي انفعلت حيت ما يمكنش ان اختي غتغير مني، ولكن تقدر بصح. وليت كنشوف هاد الايامات كتشوفني خارجه تبقى داكشي كتحمل كنكذب على كل شي حاجة. المهم انا غنقول لك واحد جوج كلمات. المهم كنتمنى قولها. هاد العلاقة اللي بيني وبينك يعني تكمل بالزواج، وربي يسهل علينا ونديرو حتى حنا وليداتنا، ونحيد حتى انا من دارنا، نخرج من عند اختي. ما ان شاء بغيتش الله نبقى يكون جالسة خير ان شاء معاها. الله. شنو بك هذه؟ ما شربتي كاع؟ برد في الصراحه، راه برد. شنو نطلب لك؟ شنو نطلب لك؟ خذ لي شي عصير. عصير؟ حسيت براسي تعصبت شويه. مالك اختي؟ مالك قميص لبس قميص وقعت ديك الوقفة في الباب؟ المهم بان ليا عندك ما يتقال. عندي ما يتقال. قولي لي نسمع. كنتمنى يا رب يا ربي يحنن قلبك وتقولي شي كلمة زوينه. قولي شي كلمة زوينه، نقول لك انا 1000 كلمة زوينه. علاش شحال عندي منك؟ انا عندي منك 1000، عندي منك وحده. المهم قولي لي صحيح. هذاك اللي ما عاجبكش راه صافي بغا يتكاتب معايا. شكون هو؟ احمد. لا هو سميتو احمد. سميتو احمد. كتشد احمد. حموزه حبيبي. ويتك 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 حبيبي، داك الحبة تشي وياه. واش جا خطبك؟ جاب جوج من حاجه، جا دار شي حاجة بعدا اصلا؟ وتصنت ليا، هو باغي يجي وخايف منك والله. قال لي انا خايفة من اختك، قلت لي ماشي سوقك، خلي اختي مني ليا. اكسيو. كيفاش خايف من اختك؟ انا تبوع وكنعض ولا صعصع؟ هذا راه بالي ماشي هو هذاك. ايوا اختي هو راه هو هذاك، انت اللي ماشي هي هادي. وزيدون هو كيدوي غير في الحق، انت اختي كتخلعي اللي ما يتخلع، وسمحي لي على هاد الكلمه. ياك حبيبتي، ياك سنادي، ياك اختي اللي عطي في الدنيا باش تكون معايا في كتافي. يقول لك كلمة عليا تقول لي 10، انت واقيلا زايدة فيه معاه. عجبك الحال؟ باين لي عجبك الحال. ايوا اختي عاجبني الحال، كتسمعي؟ عاجبني الحال وسطري عليها مزيان. وغنقول لك جوج الكلمات، قبليهم ما تقبليهمش شغلك هذا، وغادي ندير لك اعاده النظر فشي حوايج قلتهم لك البارح. خطي راسك مع احسن حال، انا غنتكاتب معاه بغيتي ولا كرهتي. كيفاش انا معاه؟ وصلت واش شي ما كيتسطيتي؟ واش ما عندك لا اللي حكمك، ما عندكش اللي تراعي ليه، اللي ترجعي ليه؟ صافي دغيا باغا تتكاتب مع السيد. لا غنتكاتب معاه، فين كاين المشكل؟ غندير شي واحد حاجة السيد حرام؟ اللي غيديك بلا شان بلا مرشان، وتبقى ديما صغيرة وديما مدلوله وديما طايحة تحت الصباط. صافي صغير كبر داك الشان. ايوا ولا ما كبرتيش راسك انا مدلوله. بعدا ما كتخليني حتى نهضر. ايوا هذيك اللي غيكبر ليا عندها الشان وغيدير بحسابي ويدير ليا قيمه، راه هي براسها ما دايراش قيمة لراسها، جالسة كتخلي بنادم يهضر عليها في الزنقه. كتسمعي ولا لا؟ وما احترمتيش، كيبقى راجل براني. فاش دويت معانا؟ ما تهضرش مع اختي في الزنقه. شوفي راجل اختك بينك وبينه الاحترام، كتسمعي ولا لا؟ أختي. والمهم ديرها في بالك. سيري، سيري. انا غنتكاتب هاد يومين. وليد ما تسطاش شطر من نيته. ويلي تكتبت لي يومين. ويلي ويلي ويلي، واش تخربيق هذا ولات؟ هذا لعب لي على عقلها وكل لها عقلها، صافي ولات كتخربق تتهيتر. صهيب عيش ما تسمى، وانا خصني ندير شي حل لراسي انا. علاش هاد الحل؟ والحل l'affaire اللي على بالك، باش انا نبقى كل مرة نقول لك كلمة زوينة بقى تثق بيا، وراه الكذوب كاع اللي كانوا عندي حطيتهم. شنو بغيتيني؟ فاش بغيتيني؟ شوفنا شي عدول اللي كتب معايا، ولكن ماشي كيكتب نيت، شي كاتبه ديال بالعاني، خليني نضرب الضربة ديالي. باغي عدول مزور؟ مزور، الله يعطيك الصحه. وخويا ملي باغي عدول مزور تماك خافي عليك شكون؟ ما بدك انا كنعرف شكون هو هذا العدول هذا، شكون غيدير معايا هذا ال plan هذا، راه خاصو ميمي. خاصو ميمي؟ راه اي عدول غيبغي يقضي معاك مزور غادي يبغي ميمي، تماك تبغي تقضي فابور. ندورو معاه وصافي. وراه كاينو معروف، تماك خافي عليك العربي، راه العربي غينضيك ويقضي معاك الغرض، ولكن راه وجد. العربي هو اللي مشى ليا من بالي. ما عرفت فين كنت انايا. ولا اني العربي اصاحبي راه كيبغي بزاف ديال الفلوس، وانت راك عارف هاد الهمزة راه دبرت عليها، اخوك راه زاوي. اودي لا تضرب حساب، انا نهضر لك مع العربي، ضربوا على حسابي. الله يرحمك ويدي. انا هاد الهمزة ما بغيتش نضيعها والو. باش تضيعها؟ وراك عارف اصاحبي، قلت لك راه في 50 50. لا خويا، 50 50 مع راسك. انا صافي. قضي غرضك راسك. صافي، خلينا نعمر جيبي بعدا شويه، نفرت انا عاوتاني شي بلاصة ندبر على شي همزه اخرى. اخويا دبر على همزه وهرب، ها انت اللي حصلتي ما تجبدنيش. انت لما نجبدك واش توقف معايا ولا نجبدك؟ واش انا هنايا مكلف؟ يا انا عارفك العام اللي فات شنو درتي ليا، راه هوت انا وياك. والعام اللي فات انا بغيت زعما مأب وحدي تمايا، قلت لها ما يتونسني. لا خويا يعني. سير بعد مني. لا، لا، انا صافي. مرة اخرى نحلف عليك. لا لا لا، صافي صافي، كون هاني. يلا دابا نتصابوا شي طاجين دابا ونتجلسوا عليه. تايا نوض أصاحبي، ترى شلابي نضحك تايا شوية. ما عندكش دابا، يا دابا وليتي تقول عندي. يلا نوض نوض نوض. ما هنا مريم عطلت عليك. تعطلتي راك، شو مالك خالتي؟ من الصباح ولا كنتسنى بوحدي هنايا. اسمحي لي والله الا واحد الخدمة هي اللي شداتني. وديك الساعة عيط لي قولي غنتعطلت، انا ما نجيش بكري. والله ما كنت متوقع انا غادي تجيني على غبرة بحال هكا. لا راني جيت على غفلة، انا ما جيتش على غفلة، معيط لك قلت لك انا غنتسنى في القهوة المعلومة وقلت يا واخا. ماشي انت اللي جيتي على غفلة، قلت لك الخدمة جاتني على بغتها ما حتى جات. خدمة هي فيها شي فلوس ولا والو؟ هي فلوس صحيحه. تبارك الله، وهداك الشيء اللي بغات تكون عندك الفلوس صحيحه. وحنا علاش خدامين؟ خدامين قبل الفلوس الصحيحة باش نبرعوا مراتنا ان شاء الله المستقبلية. مرحبا والف مرحبا. ها؟ كتحشمني الصراحة، ولا كتحشمني. ايوا الشربي. باش نشرب صراحة دخلت طلع لي الدم، جا عندي السربايه جوج مرات وقلت لي من بعد ما بغيتش كاع نشرب حتى حاجة. ساعة دابا نشرب حليب الشوكولاط. حليب الشوكولاط؟ عافاك اختي واحد جوج حليب بالشوكولاط. انت باغي حليب الشوكولاط؟ ايوا مشاركة الحبيبين. ايوا بالصحة والراحة، صحتك. المهم بغيت نهضر معك في واحد الموضوع. اشنو؟ نقول لا سمعني اخبار الخير. عارفو غادي يعجبك بزاف، كنتي كتسناه. ايوا فرحني فرحني، شحال حاجة ما فرحتني بشحال هادي. ايه سبق لي دويت معاك على المعقول، وحتى دابا داكشي اللي جابني انا باش نتكلم معاك في هذا الموضوع. واش تهضر معايا في المعقول؟ صراحة انا كنبغي المعقول. مرحبا سمعنا، الله يسمعنا اخبار الخير. المهم باش ما نطولش عليك باش ما نكثرش في الهضرة. شكرا. شكرا اختي. شكرا. قلت لك انا في هذا الاسبوع هذا ان شاء الله غادي نجي لداركم. ياك؟ مرحبا بك، تشرفني والف مرحبا. والله صراحة عجبني الحال ملي قلتي تجي لدارنا، والله باش واحد اخر يبقى يدور بيا في الزناقي وانا ما عنديش مع الزناقي. انا ما باغيش نبقى ندور بك بالزناقي كيف كيقولوا نبقى ندور بك تنحفي لك رجليك. تحفي لي صندالتي رجليا راه. صندالتك ورجليك، الصنداله راه كتمشي، رجلي اللي غيحفاو. ايوا مرحبا بك والف مرحبا، والف وحده تمناك، ماشي الف وحده، انا اللي غنتمنى. باقا حشمانه. صافي دابا انا بغيت نشرب الحليب بالشوكولاط كيعندهم هنا واعر صراحة كيعجبني. صراحة انا والله حتى فرحان. فرحان بزاف. اكثر مني انا. ويلي والله ما كنت كنتصور ان ربي غيلاقاني بقمر بحالك. صافي مابقاش حشم فيا. يا نواره. يا نواره. عرفتي ديك ويلي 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 ديك النواره اللي تكون في الجنان. ها وكتسنى ديما اللي يجي يسقيها. راه هي انت. مسكين الله. ودابا انت جيتي ولا جيتي على سلامتك. ويلي ويتك ويتك ويتك، كي جاتك هاد اللبسه هادي والاناقه والزين شوف. ما كتحشم فيا مالك؟ وي ضروري نقول لك شي كلام زوين. قول لي كلام زوين. النهار اللي اسعد النهار هادي تزوجنا. ودرنا الكاعات صافي. ايوا سيدي انا فرحانة وعاجبني الحال وما ما قاداني فرحه، ما كرهتش نغوت ونقول واه تزوجت بهذاك الدري اللي كنبغي، ولكن راك عارف انا دابا غادي نبرعك. المجتمع لا يرحم. المجتمع يرحم، دابا غادي نخليوه يرحم، ملي غيشوفوني معاك ولا تيخليوه يرحم. انا غادي نتهلا فيك ما نخليهم حتى شي حاجة. ياك؟ هاي وعندك ويلي واش انا غادي بدينا بالصراحه ونسالي. هاد الهضرة كتكون غير في الاول، ايوا منين صافي كندخلوا للمعقول، عندك العام الاول العام الثاني صافي كتولي حياة اخرى. لا من الناحية كوني هانيه، انا غنتهلا فيك ما نخليك حتى شي حاجة ما خاصها. دابا قولي لي فين غنمشيو ندوزو شهر العسل؟ شي بلاصة اللي تختارها انت وتكون غير انا وياك ندوزو واحد الحياة سعيدة. ايوا سيدي شهر العسل خليه هو الاخر، اما دابا خلينا نفكروا بعدا كاينه فين غادي نعيشوا من هنا لقدام، نقادو حياتنا، نحطوا بروغرامات، ولا حنا صافي غير تكاتبنا ونفكروا في شهر العسل. لا اللي بغيتي انت هاد ان شاء الله وندوزو شهر العسل. وحقا وحاجه اخرى، عندك تقول لي غادي نسكن معاك في داركم. ومال دارنا كي جاتك؟ لا جاتني مزيانه، باش ما تقولوش لي راني جيت طامع ولا شي حاجة، انا عندي داري حتى انايا. ايوا سيدي نقول لك واحد الكلمات، انا باغا نسكن في دارنا، وزيدون لك انا غير اختي اللي غادي تخليك تفكر بهذه الطريقة هذه، راه بحالي بحال اللي عندها عندي، يعني انا ويا مناصين في هذيك الدار، ما عندهاش حق تدوي معايا. ايوا حنا نعيشوا حياتنا وهي تعيش حياتها. صح ما تقول حتى شي حاجة، ماشي سوقه داكشي كيبقى لي انا. تفضلي لاله نمشيو نتعشاو بعدا. يلا تفضلي. نمشي. هي جات الصراحة. جميل جمال مالوش مثال، جميل جمال مالوش انت اللي جات معاك تغني، اللي جات معاك تنشطي، اللي جات معاك تعطلي. شحال الساعة دابا؟ ساعة ولا ساعة الله منك واللي يجي منك يلا جاي. شحال الساعة دابا؟ واش يقولوا عليك الجيران؟ ايوا تنسولك ملي كتشوفي شي انسان فرحان ناشط عاجبو الحال، علاش اختي كتستقبليه بديك الطاقة السلبية ديالك؟ علاش ما تخليش داخل عندك طاقة ايجابية وضحك وناشط وسمعي ونشطي معاه؟ علاش انت والسلبيه السلبية خليتي طرطرتي بزاف. بركة من ايجابية والسلبيه ولات ليا بروفيسيره. سمومه مالك؟ سمومه هو اللي فك السم اللي فكتي ما كاينش بحال بالك فكرتي. كنت مع راجلي. شنو؟ كنت مع راجلي. انا راجل في الرجالة كاع الناس راه في الزنقة الرجالة موجودين. شنو الراجل؟ انا ما قلتش ليك. لا ما قلتيش ليا اختي. هو ما خليتينيش نقول لك. انا ما مشيتش عند العدول وتكاتبت. شنو هو؟ مشيتي عند العدول تكاتبتي؟ ما تشاورتي؟ فين هو الصداق وفين هو الدفوع وفين هو الخاتم وفين هو الشان والمرشان؟ ولا مشيتي تعتبر طالب نيتي؟ الشان والمرشان والدفوع والدقيقيه والصداق داكشي كله جاي في الطريق. حنا دابا هضرنا غير الحلال تكاتبنا باش نبقاو نخرجوا وندخلوا وقت ما بغينا، ما بقاش اللي يسوى واللي ما يسواش حل علينا فمو. يا بنت بويا وليتي تحلي فمك عليا وتهضري وتحلك الفم مزيان. هاد السيد هذا اللي مشى دار معاك الكاغط قبل ما يجي يخطب، قبل ما نعرفوه ونقابلو عليه، انا ماشي اختك ماشي عائلتك، فيا شمك وفيا اختك وخالتك وعمتك وفيا كلشي، ولا داكشي كله مشى مع البرد. صافي شتي الراجل نسيتي اختك. طبعا انت اختي وبنت امي وبنت بويا، ايه ما نكرتش، ولكن غير هو انت لسانك سابقك. شوفي الله يستر، شوفي باش تعرفي راسك. ناري اختي الشي العين بدات كضرب من دابا، باقي كاع ما ساقوا الناس الخبار. مشيتي مع الواقع، مشيتي جمعتي الوراق. جمعتهم دابا شي 3 ايام هادي باش جمعت الوراق. جمعتي الوراق دفعتي وانا من فراسي والو، بالك في دار غفلون. وانتي دابا في راسك فين كاين المشكل؟ لا كاين المشكل وبات المشكل كاين. هاد السيد فين اش من اصل عنده، فين دارهم، فين يمو باش شي عائلته، جا خطبك عرفتي منين طاسيلته ولا غا قال لك بغيت تزوج ومشي تجري. اهم حاجة في هاد الشيء كامل هو القاعد ديال الزواج، هو اللي درت مو با وعمتو داكشي انا ما عندي ما ندير بهم اصلا، ما كيهمونيش لان ما نعيش معاهم. وحتى النهار اختي يجي يبغي يديني ويدير ليا نهاري، ديك الساعة غيجي بعائلته وطاسيلته وغتعرفي كلشي وليت 10 الكبيده ديالي. درتي مع السيد الكاغر ياكي، ولكن خطيبتها ما كايناش، تمشي مع الدار ولا شي بلاصة ولا يقول لك يلاه هنا شي مرتي وحالي طيبا غنسيدك الموضوع. لا كنتي بنت الاصل ومفصل، انا هدرتهم لك بودنيك. واختي ولا توصيتي مع بكاع هادشي اللي متفقه انا وهي. ما غنمشي معاه حتى شي بلاصة وما غيدخلش معايا للدار حتى النهار يجيب والديه ونخرج بالشر والمرشد كيف ما قلتي. ياك بعدا. كوني هانيه. ايوا مزيان، كنبغيك واخا ما داخلش ليا دماغي هاد الراجل، ولكن الا بغيتيه خصك تعرفيني عليه. ايوا لاله غنقول لك واحد الكلمه. قولي جوج كلمات. الزواج والرجال بحال كتصيدي الحوت من البحر، كتعرفي عليه حتى شي حاجة حتى كتعاشريه وتا كطوال المدة عاد كتشوفي سبابته والمعدن ديالو منين. المهم ماشي مشكل، هادشي ماشي حنا ماشي دابا هادشي قضيتي وساليتي. حنا درنا غير المهم كعرض الزواج. انا شفت داك السيد ياك، واخا قلت لك ما شفتوش راه ضاقت بيا الدنيا، شفتو ولكن ما عجبنيش. وكنتمنى يا ربي يكون بخير وعلى خير. والله ما عجبني، والله ما يستاهلك، والله ما ديالك، والله ما ساهمك هذاك السيد. ايوا لقينا محسن وقلنا لا. المهم نوضي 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 سيري بدلي حوايجك، نوضي راه موجده لك العشاء انا. ايوا صافي الكبيده ديالي انا نمشي ناكل وما تقلقيش مني، راه انت كتبقاي تنغزي فيا وانا كنبغي نسمك بحال ما هكا. سيري سميني سميني اخويتي تسميني، انا نبغي لك الخير نبغي لك الشر. يا ودي يا ودي نمشيو. اشنو دابا تاكلي؟ ما خليتش ليا كما العادة، راك عارف شنو كنبغي. كما العادة. واخا هو يصاوب مع عبد الجبار داكشي اللي بغيتي. وراه عارف عبد الجبار اش انا كنبغي. déjà وصيتو. قولي لي. نقول لك. شنو تبغيني نجيب لك في العرس ديالك؟ في العرس؟ والخطبه بعدا، نهضروا على الخطبة. وحنا غنهضروا على الخطبة ونسبقوا العرس، نسبقوا العرس الغدا بعدا نشوفوا الخطبة، وديك الساعة يكون الخير للعرس. وانا لا، اشنو تبغيني نجيب لك انا كاع قبل الخطبة وقبل العرس؟ اللي شي جبتيها حاجة عجباتك؟ سيدي اللي جبتيها من عندك سمينه وعسيله. لا انا بغيتك شي حاجة انت تعجبك باغاها. انا باغاها. شي حاجة انت باغاها كتمنايها وباقي ما خديتيهاش. لا بغيت غير بحال السرتله ديال الدربيه اللي كنتمناها وباغا وباقي ما خديتهاش. السلسلة ديال الدهب كي دايرة؟ السرتله. السرتله. هي شنو السرتله؟ كي دايرة هاد السرتله؟ السرتله ديال العظم. ديال العظم. ولا لا تسالي كل خير. عرفتي شحال دايرة؟ شحال؟ قدر كاع قولي شحال غتكون. شحال تقريبا؟ قولي لي انا ما كنعرفش داكشي ديالكم نتوما. غتكون واحد 1.5 مليون ولا 1.8 مليون، غتكون 1.6 مليون 1.7 مليون بحال هكاك. وكان اوكي. وانت ما تغلاش عليك، والله ما تغلى عليك. ياك؟ والله ما تغلى عليك. خليك ليا زماني. وانا شحال عندي منك؟ سير جنة ونعيمها. ليه خطيت؟ ودابا اش غنقول لك، ملي غنتغداو فين نمشيو؟ غنمشيو عند السيد. ياك؟ الدهيبي. ياك نمشيو دابا؟ نمشيو نرشموها وديك الساعة ملي توجد ونمشيو ليها. الله يا ربي الله، صراحة انا فرقت فرحني كل مرة كنتلاقى معاك كيعجبني الحال. ومازال ما شتي والو. ياك؟ ايوا الله يخليك ليا زماني. امين. يا عمار داري. اللي يخطيك عليا. ويلي ويلي ويلي. راك عزيزه وغاليه. ايوا خويا احمد، نهار كبير هذا. كبير بك. عبر زطني جي، انا بغيتك انا بغيتك. وكون كنتي تعرف زغت قلت لك زغت. راه خونا العربي اللي صيفطتيني عنده. مالو؟ خدا لي الغرض. ويلي ويلي والويلو. كاتبت انا والسيدة وكيقول بحال تقول هذاك الشيء بصح. وانت يا الحمار ماشي عنده داير لك عقد مزيف وكتقول لي بحال داك الشيء بصح. وانت هذاك خطير بزاف، داك اللي قال لي كنعطيها لي كيخدم معايا l'affaire بالثاني والمثني. انا عارف هذاك السكاع خطير وغيبقى شي نهار غيمشي للحبس وغتمشي انت وياه. لا واه، انا قلت لي شوف انا كنعطيه 50-50 ما تجبدنيش. السلام عليكم. وتا والله ويطيح ما يقال عليك. شوف سهيل، انت راك عارف l'affaire تبقى بيناتنا، انا بديت كتخلعني بهاد الهضرة. بيناتنا انا مالي سوقي في داك الشيء. ويلي كاك ما سوقكش، راك صاحبي زعما ودم واحد، وانا وياك لا تدي لا تدي بجوج. انت سير بعد مني، قال لما ينط واحد يشدنا تا غرق عاوزي يجي انا يهبطني معاك. لا خويا دابا نسى عليا هذا الموضوع هذا، حتى شي حاجة ما غتبقى. المهم دابا خليتها تكمل القضية، يكمل كل شيء بخير، نضرب الضربة ديالي الكبيرة ونشوف شي حاجة اخرى حتى هي نزيدها حتى هي. ضرب الضربة ديالك ولا دبر راسك، شغلك هذاك. انا بعيد من هادشي، انا كنضرب شي حاجة وداك الشيء بالسيتوري والساكوتي، انت راك نقصتي بعيد. وعلمنا صاحبي، علمنا نضربو حتى حنا بالسكوتي. انا غنعلمك، انت راه غتعلم راسك. دابا يلا نديرو قهوة فرحتي ليا راسي ونعاود داكشي بالتفاصيل مزيان. يلا. باركه في دار غفلون اختي. اللي تجي معاك. مالك عاوتاني؟ مالك عاوتاني؟ وصعب ولاو فيا نوي معاك الصباح. الله اكبر، تزوجتي اختي مزراق عليك زعرتك. تزوجتي لا درت سميتو؟ ها؟ والله ما عقلت، بحال باقي لي في لساني. اشنو قولي السمية ديالو؟ العربي بحال. العربي العرايبي، داك العربي اللي دير راسو عدول بلا عدول. زيدي تكاتبتي حتى انت عنده. oui تكاتبت عنده. بغيتك تسمعي واحد ال audio، سمعي واحد التسجيل سجلته اليوم في الجردة، كنت باركه تم. سمعي، تصدري في ودنك وتصنتي. كاتبت انا والسيدة وكيفو بحال تقول بس احمد. بصح. ديري صاحبي. ماشي عنده. بالك مع صاحب الجردة. عقد مزيف وكتقول لي بحال داكشي. مزور. بصح. مزور. الحمد لله شكرتي انك انت قلتي ليه ما نمشيش معاك للدار تنديرو شكلي في العقلي، ها تندير نهير، ها كون مشيتي مع الهبيله الحمقى. دابا واش هذا تيهضر عليا انا؟ انا لا، داك العربي راه ما عدولنا والو، غير صاحبو وكاين داك المحل ومشاو داروا العدول. بلاتي بلاتي، دابا واش كضحكي معايا؟ لا. سمعتي صوتو؟ صوت احمد، ولكن انايا ما فهمتش هذاك اللي كيقول لي العربي، ما فهمت والو انا. شرحي لي شنو دابا انا كاين. براك انا كنت غادا الجرده، بان لي داك المسخوط اللي معاك بارك في الجرده مع واحد الخاينه، وديك الخاينه تنعرفو انا. ايه هو تا هو قال لك باغي يتزوج بيا وناوي المحل هما صاحبو. يعني هما بجوج كينصبوا على العيالات الحبيبة الهبيله. يعني دابا انا متنصب عليا. انت كتعرفي واحد وانا كنعرف صاحبو، وفي الاخر لقيت هما نصابين بجوج. هذاك اش كيدير؟ كيمشيو يجيبوا العيالات ويقول لها راه غنبغيك نموت عليك كندير لك، يمشي يجيب صحيبو يدير معاها العدول انه عدول كيتكاتب معاها وعلى اساس هو راجلها وعندي مشاريع وجيبي ليا وديري ليا، وفي الاخر اش كدير ليه؟ كتعطيه اللي وراها واللي قدامها، شنو الذهب ديالها كتعطيه ليه، وفي الاخر كيزيدو يخلي. علاش؟ حيت ما دار معنا كحط لا والو. دابا انا ضحك عليا ياك؟ رصي راسك الحمقى وتثبتي ليا راسك، انا نوريك اش غنديرو. كيفاش اش غنديرو؟ تبتي لي راسك؟ هادشي راه ما فيهش تبتي راسك، هادشي راه فيه غنصفيه لمو، غادي نشرب من دمو. تي تسطيتي تهبلتي، واش باغا تمشي للحبس؟ الاخر يامنا واحد من صوته بصله دخلنا الحبس. شنو غندوز لي هادشي وكاك؟ سمعي مني وحل دماغ، بقايش غهبيله، هادشي كله غيدوز، ولكن تبعي رايي تبعي كلامي. الا ما ندوز عليهم الدكاكه بجوج ما نتسماش انا مريم. دابا هذاك صاحبو هو اللي كان معاك انت؟ اي تا هو قالك باغي يتزوج بيا، ولكن اجي نقول لك عطيني النمرة ديال داك خاينه اللي معاك، عيدي لي نمرتو، عيديها ليا، هادي النمرة ديالو ياك، حيت بسرعة طرقناه. اجي نقول لك اش ديري. انا ما عرفتش انايا علاش الدري هذا كيدير معايا وكيخليني مرهون باش يبدل ال système ديالو. السلام عليكم. عليكم السلام. ça va لاباس عليك؟ الله يحفظك اختي. بخير. الله يبارك فيك. ممكن نهضر معاك؟ مرحبا، شي مشكل؟ انا سميتني سناء. شرفين. وبغيت نقول لك باللي صراحة كندوز ديما من هنايا وكنشوفك كتعجبني، وما عرفتش امتى وليت كنبغيك صراحة. جديدة هذه. هذا هو المشكل. المهم انا قلت لك اللي كاين، بغيتي تقبل الصراحة ديالي مرحبا، ما بغيتيش قول لي شنو بالك. واش مصيفطك شي حد تمرقلي بيا؟ علاش شكون غادي يصافني؟ صافي الا بغيتيني نمشي في حالي نمشي في حالي، انا ما عنديش لا مشكل. ولكن انا شرحي لي واش مصيفطك شي حد؟ لا ما مصافني حتى شي واحد، بالعكس كنقول لك داكشي اللي في قلبي. حيت شوية bizarre الدريه كتجي عند الدري وكتقول لي كنبغيك شوية. والله ما نقولها لك دابا ولا حتى نسمع شي نهار بان لك تزوجتي ولا شي حاجة، من الاحسن صارحك من الاول. واش غنقول لك صراحة انت كتباني بنت زوينة والله عمرها دار باينة فيك. ربي يخليك، بارك الله وفي فيك. كحشمتيني. ياك. المهم انا داكشي اللي عندي قلتو، قبلتي عليا ولد الناس مرحبا، ما قبلتيش عليا قول لي صافي سيري. ايه ماشي مشكل، بغيتي نتعارفوا اللي بغيتي نطولوا في العلاقة وديك الساعة نديروا بين مع بعضياتنا الحلال. ان شاء الله داكشي اللي بغيت حتى انا. هي النمرة. ايه اجي نوريك. الو السلام عليكم، لاباس عليك؟ بخير سي احمد هذا؟ اييه لاباس بخير. بغيت نقول لك واحد الهضرة بلا ما تعرف شكون معاك. ماشي مشكل، تعرف انا راه فاعلة خير. بغيت نقول لك واحد القضية على حسك اللي كتقول خطيبتك ومرتك وناوي معاها الحلال زعما، وبغيت تدخلها لدارك، راه كتهضرك مع صاحبك داك اللوين صهيب. صهيب صحيبك عشيرك، راهي دابا واقفة معاه في راس الدرب، البلايصه اللي تيكون واقف فيها عرفتيها. هو سير تما تلقاه باركه كتكركر هي وياه مجمعين، كنهضر معاه قال لك كتفلى. كتفلى، سير بدا شوف بعينك وديك الساعة هضر. ايوا صافي سير، الله يعاونك. وهذا المسمار طرقناه، دابا هي مشات تما غادي نلقاه هو هذاك. تا ما كذبش عليك، عجبتيني بزاف. صهيب، شحال نقدر هذا؟ نقدر. سناء، اش كديري مع هذا؟ شكون سناء؟ وفين كنعرفك؟ راه ما كنعرفكش. اش كديري مع هذا؟ طلق مني، ما تنعرفكش. تعرفي؟ ما تنعرفوش. هذه هي خطيبتي يا صهيب. اش من خطيبتك احمد؟ واش مريض؟ اش انا كدير معاه؟ ولينا في الخضر. اش ما نقدر. طلعتي ماشي راجل يا صهيب. احمد. صهيب. واش مريض؟ السور. احمد، تعرف راسك سكت. خاصك تموت يا صهيب. احمد. ناري ناري، اش درت؟ وناري قوتها، وناري قفرتها، وناري كحلتها. ناري احمد.